بينما فاز بالمركز الأول في الفرع الرابع محمد زكريا من جمهورية بنغلاديش الشعبية بمبلغ 150 ألف ريال. الفائزون في الفرع الرابع وهو حفظ 15 جزءا متتالية مع حسن الأداء والتجويد. فاز بالمركز الخامس شاين هتيت من جمهورية اتحاد ماينمار بمبلغ 110 آلاف ريال. بينما فاز في المركز الرابع عبد الهادي عبد الحليم شيخ دية من الجمهورية العربية السورية بمبلغ 120 ألف ريال. أما المركز الثالث فقد فاز فيه ميربيكوف موسى من جمهورية قرغيزستان بمبلغ 130 ألف ريال. وفاز بالمركز الثاني همام مصطفى زريغان من دولة ليبيا بمبلغ 140 ألف ريال. بينما فاز بالمركز الأول في الفرع الرابع محمد زكريا من جمهورية بنغلاديش الشعبية بمبلغ 150 ألف ريال. الفائزون في الفرع الثالث وهو حفظ القرآن كاملا مع حسن الأداء والتجويد. فاز بالمركز الخامس محمد حسبي الصديق من جمهورية إندونيسيا بمبلغ 160 ألف ريال.